السلام عليكم. اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع ردة فعلي على مقاطع ماينكرافت. المقاطع راح تكون اذكى ضد اغبى لقطات اللعبة. فقبل ما يبدا المقطع، اذا تبون نكثر من هذه المقاطع لا تنسون زر like واشتركوا في القناة كنتم مشتركين وفعل زر التنبيهات اهم شيء. يعطيكم العافية، خلونا نبدا. يقول من زمان ما سويت هذه الحركة. okay، TNT واحدة لو يجيبها. Damn يا ساتر، شوف كيف انتقل بنقطتين من ال TNT. يا ساتر. Okay، فجر TNT. هذا غبي هذا، اتوقعت انه في ذكاء هنا بس صارت لا. Okay. شوفوا هيله. يا ساتر. What؟ لحظة. اوه، حط ال splash اللي ما يموت من اللافا ذا، fire resistance اتوقع اسمه زي كذا. لا، ذب ال obsidian بالغلط، هو تعب وهو يجمعها. العيد فرحة يا شباب. يقول بستخدم ال ladders او السلالم. ايش بسوي؟ يا ساتر الحركة، حط ال block وراه هو قاعد يطالع قدام لين قدامه سلم، ال block بتنبني وراه. اقسم بالله فكرة ذكية. خلينا نشوفها مرة ثانية. شوفوا كيف حط سلم بنى. هذاك جاي يشوفه طالع قدامي يقول ايش فيه؟ ليه مو معطيني وجه؟ لا، رمى ال ender pearl. Yeah والله yeah. Okay، يا ساتر كيف جابتها؟ كيف جابتها؟ رمتها كذا، اعطتها reaction سريع اصلا. في واحد من الكومنتات قال لها اضغطي Q على اللافا. Okay، لو يجيبها. يا ساتر، حركة الكبوب ذكية مرة. يقول تبي نهجم عليهم؟ قال ايه اهجم عليك انا معك وميت. جاب ام العيد الحركة. Okay، اخذ ال enchant table وانقذ نفسه، كان قلب تقريبا او قلب نص. Okay، قلبين هو والله. على بال انه سوى ال crafting هذا حقها. والله مسافة بعيدة بس الحركة تعتبر ترى مو صعبة ابدا، مو صعبة. Okay، هنا جاب ام العيد هذا. هذا احس انه ذكي ما ادري ليش. يا ساتر، كأنه ما سوى شيء، كأنه ما سوى شيء. بس ما شفت سوت. Okay، رمتها برا العالم اصلا. يعني كانت تبغى تنط المسافة ابعد، جابت ام العيد. Okay، قاعد يناظر فيه. يا ساتر، هذاك غبي اللي ضده صراحة. يعني TNT تنفجر عندك بس ما تسوي شيء ليش؟ حلو يا العيد، حلو. Okay، هذا عادية مرة اشوفها يعني. مات نفسه هو. What؟ كسر بلوكات اللي تحت. يا ساتر، والله بلع، والله بلع. Okay، ender pearl، TNT. وين رمى ذا؟ وين رماها؟ رمى ال ender pearl فوق. شوف اللحظة هنا تجي، رمى واحدة فوق، كان بيتدمج من الموت هنا ولا حد يدري وينه. Damn، حط اللافا فوق. GG. والله GG. يحسب معه block ولا يحسب معه ما ادري، بس اتوقع يحسب معه block فحط مكان لافا. Okay، سوى بوابة ال End او بوابة ال Nether، ما ادري ايش قلت بوابة ال End. 11 ثانية خلصها، nice. تعتبر عادية يعني. What؟ هو يبغى ال block فوق. راحت انت TNT بالضبط. يا ساتر. كويس ان مع ender pearl ثانية. هذا ايش يسوي؟ هو اللي حط اللافا. GG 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 مات. يا ساتر. Okay what؟ شوف السرعة، شوف السرعة، بدون ما يشفت، بدون شيء. Okay بيطيح هذا، هو داري انه بيطيح اصلا. تسبيق nice، اعطاه باص عيون والله، طلق ومشى. Okay what؟ كيف مصغرها؟ ان شاء الله الذكاء. الو الو damn يا شيخ، يا ساتر، ما كان يدري عنه ذا. Damn كان اخر واحد والله. يا ساتر طقه طقه هو. Okay watch this يقول. والله فجره قلب واحد هو، او نص قلب بعد. يقول ابغى اسوي حركة السرير بس اني خايف. ال Nether لازم تنفجر هذه، ف GG. Okay Wow. Error اصلا كيف طار؟ والله شيء غريب. خذ المويه طيب. ما شاء الله الذكاء. يا ساتر والله jitter click 1000 كليكات ورا بعض ورا بعض ورا بعض. هذا اصلا طقته الاولى ال Ender pearl كانت سيئه، اعطاه ثانية سيئه وثالثه سيئه. GG. يا ساتر يا ساتر يا ساتر، والله حالفين ما يموتون، يحبون الحياة ذول. Okay اذني اذني، الله ياخذ بليس اذني. ليش يسبق اصلا زي كذا؟ والله damn. Okay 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 بيشيل السرير. GG. شوف كيف رجع، شوف كيف يناظر الحين. طاح باللعبة بالضبط. يا ساتر. لا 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 تكسر شيء، لا تكسر شيء. هذه اللعبة ما ادري وش صراحة، بس بال click يمين بال pickaxe تضغط. Okay عادية اشوفها. ايش قاعد يسوي ذا؟ ايش قاعد يسوي؟ لهالدرجة يعني تقدر تبني بلوكات. Sponge ما تدمج كثير من الطيحة. قتلت واحد كان مختفي او ماخذ حقة اختفاء. يا ساتر العرق. ايش فيه؟ والله عطته. هذول يلعبون كلهم بنفس الكمبيوتر، واحد يستخدم ماوس وواحد يستخدم keyboard اتوقع. يذبحون واحد، لازم يفوزون اتوقع. فازوا بال game، 3 قلوب ونص كان باقي لهم، Nice. Okay طالب ال Ender pearl. يا ساتر ال combo، يا ساتر والله combo أليم. Okay هذا قاعد يطير بال eye ترى من شو اسمها. الو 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 الو. كيف لحق يحط؟ Nice nice والله كان ميت ميت. الو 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 الو. قلب واحد. ايش الطيران السريع ذا؟ يقول هذا استخدم Ender pearl عشان يطق الادمي هذا اللي قدامه. Okay nice nice. هذا وش ال chest؟ Okay ال chest يبني لك شيء. Nice nice nice. يقول هذا كان ميت ميت بس الخصم اعطاه TNT. Okay هذا ذكي ولا ذكي؟ TNT تخليك تنط اذا استخدمت زي الناس. يا ساتر يا ساتر يا ساتر، ولا لبسه ولا لمسوه. استسلم استسلم استسلم، يوقف اللعب هذا خلاص. Okay يا ساتر new jump. Nice كان طايح من العالم، طايح بس فاز قبل بثانية، جزء من الثانية. Okay هذه يا اخي سهلة احس، ضغط كليكات يمين خلاص، احسها easy يعني. يقول لك that was easy. Okay، حلوة الحركة. TNT كانت سهل التكسير حقها، فعشان كذا حطها. Okay، ender pearl الاولى. What؟ رمى بالحظ. Okay، يا ساتر التسبيق. والله reaction سريع سريع ما شاء الله. Okay، والله ما ادري شلون يحطون ذا ال block، دائما انسى. الو، كبر ال block ذا. Okay، يا ساتر، اعطاه sniper اليم. Okay، والله ما ارحمهم، والله فازوا في ال game. Nice nice. Okay، مسافة بعيدة بس زي ما قلت لكم سهل الحركة. يقول لك استخدم سموك او الدخان عشان يرمي ال fireball وما يشوفه هو. شوف كيف بلا. يقول استخدم ال fishing rod عشان يسحب villager. والله سحبها لين عنده بالضبط. يا ساتر، خش من بينهم. Nice nice nice. Okay، هذا بيطير. ركب معه. الو. What؟ هذه اللقطة جامدة صراحة، والله اللقطة جامدة. يا ساتر ال reaction، يا ساتر. Okay، قاعد ينحاش. ثلاث قلوب. Okay، TNT. اوه الحركة دي، اعطاه fireball ورا TNT على طول، ما اعطاه مجال. Wow، يا ساتر يا ساتر يا ساتر. الزبنة. يا ساتر. لا، رمت سيف. What؟ كنا رمت سيف قبل شوي. Okay، قاعد يقول combo. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر، ما اعطاه مجال يتنفس. Okay، بال ender pearl. الو، اذني اذني. طيب ازبل ازبل. يا ساتر، ال sniper شوف كيف بيجيبه. شوف المسافة، والله مرة بعيد. الو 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 يا العرق، ايش فيه؟ حالف ما يموت ذا. يا ساتر. Okay، سبق له سبق له سبق له. قزرت البلوكات على نطته. فاز في ال game. يا ساتر. يقول انا المفكر. يا ساتر، شو كيف؟ عطى fireball وكسر المكان وراح بال fireball بعد. Damn. هلا بيا ال flick، هلا بيا الفلكات. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. عطى drag اليم. Okay، الو. والله العظيم يا ساتر ال reaction. طيب يعطيكم العافية المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. اذا تبون زي هذه المقاطع اكتبوا تحت في الكومنتات. للامانة استمتعت، اللقطات الذكية، اللقطات الغبية، وكان اغلبها ذكي صراحة. اشوفكم على خير، سلام.